بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان القوي الوفي. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان الصمد المعنى. لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ. لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت. لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم. لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان العليم العظيم. لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد. لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن. لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الأول القديم. لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر. لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن. لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعال. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان ربي الأعلى. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان السميع البصير. لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم. لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار. لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديار. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله سبحان الشافع الكافي. لا إله إلا الله سبحان العزيز الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الخالق المخلوق. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. اللهم عافيني في جسدي وعافيني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوك لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان القوي الوفي. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود. لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ. لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت. لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم. لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان العليم العظيم. لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد. لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن. لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الأول القديم.
لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر. لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن. لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعال. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان ربي الأعلى. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان السميع البصير. لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم. لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار. لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديار. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله سبحان الشافع الكافي. لا إله إلا الله سبحان العزيز الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الخالق المخلوق. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. اللهم عافيني في جسدي وعافيني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوك لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان القوي الوفي. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود. لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. لا إله إلا الله محمد
محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ. لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت. لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم. لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان العليم العظيم. لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد. لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن. لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الأول القديم. لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر. لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن. لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعال. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان ربي الأعلى. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان السميع البصير. لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم. لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار. لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديار. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله سبحان الشافع الكافي. لا إله إلا الله سبحان العزيز الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الخالق المخلوق. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. اللهم عافيني في جسدي وعافيني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت.
صنعت أبوك لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان القوي الوفي. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان الصمد المعنى. لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ. لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت. لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم. لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان العليم العظيم. لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد. لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن. لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الأول القديم. لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر. لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن. لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعال. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان ربي الأعلى. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان السميع البصير. لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم. لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار. لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار.
لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديار. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله سبحان الشافع الكافي. لا إله إلا الله سبحان العزيز الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الخالق المخلوق. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. اللهم عافيني في جسدي وعافيني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوك لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان القوي الوفي. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان الصمد المعنى. لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ. لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت. لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم. لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان العليم العظيم. لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد. لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن. لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان الأول القديم.
لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر. لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن. لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعال. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا